السلام عليكم السي حفيظ. وعليكم السلام خويا حسن. وكي داير السي حفيظ؟ لاباس الحمد لله بارك الله فيك. ياك هانيين كلشي مزيان؟ الحمد لله اللهم لك الحمد. عواش مبروك اخويا. الله يبارك فيك. رمضان اخويا راه على الابواب باش ينتهي ان شاء الله يا رب العالمين. والو اخويا واحد 9 ايام ولا اللي بقات راه سهله صافي. ياك اخويا مشى يسالي. ايوا اخويا الله كيمشي مع رمضان غادي. هذاك الشيء اللي كاين اخويا، هذاك الشيء اللي كاين اخويا حفيظ. يجي الاخر بالصحه والهنا ان شاء الله. امين يا رب العالمين امين. كما تتشوفوا اخوتي المشاهدين تنتواجدوا عند فاطمه الزهراء الاخت ديالي بنت امي حليمه. احنا جينا عندها ان شاء الله رب العالمين، بغينا نديو شويه ديال الحليب وشويه ديال الفراره ولا السمنه ياك اشنو الوالده؟ اللبان ديال البقر اللبان ياك ملي انت تولد البقره تيكون داك اللبان الاول. ياك هذا خسار كيقولوا لي هذا خسار. الشكل الوالده لابسه كلشي حمراء بعدا. هذاك الشيء الشد احمر وكيوزع مع الكوستيم. خطر وليتي يا الوالده. ايوا وليت وحده اخرى. ايوا الله يرضي عليكم مع ابتسام وحافظ. ايوا مع وليداتي. ايوا الله يخلي لنا الوالده مسكينه باش تعرفوا المشاهدين راه ام حليمه راه من اطيب خلق الله. والله العظيم ماشي من حيث امي ولا مجامله ولا افتخار حاشا ولله، ولكن الا قلتي الوالده نتمنى تكون عند كل حبيب ان شاء الله يا رب العالمين. امين يا بنتي الله يرضي عليك الله يسلمك. والله العظيم. عليك يا بنتي الله يرضي عليك. ايوا كاينه لاله حفصه حتى هي العروسه التاليه الصغيره كاع اللي رحنا ان شاء الله مازال تنتسناو العرس ديالها في القريب العاجل. ان شاء الله الله يجعل ايوا شي كلمه خلي من كل شيء والله. الله يبارك فيك. المشاهدين ديال خويا حفيظ اختي ابتسام ما شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هذا النهار جينا عند اختي فاطمه الزهراء جبنا عليها شفنا هاد الطبيعه الغزاله وهذا الجو الزوين ما شاء الله وهاد الخضور هي كترتاح النفسيه والله. وجا نديو شويه ديال اللبا كما قالت رشيده وشويه ديال الحليب دابا هاد اللبا واش ديال الولاده الاولى؟ ملي تولد ولد البقره الاولى تدير ذاك اللبان. باسكو الوالده تردينا لهاد العادات القديمه. ايوا ان شاء الله ولدي دابا البقره الاولى راه صيفطنا لهم كليتو اكلينا ما شفت والو انا شي ياك ما شفت والو. كليتي انت ولدي غادي ما خارج البيت. ايوا ولدي هو غادي نديو ان شاء الله وتاكلوه بالصحه والراحه ان شاء الله. وراه خبعاتو لنا خالتك حومه مسكينه حلباتو راه دايره في الثلاجه والله يرضي عليها والله يزيد لهم خير بخير ان شاء الله. ان شاء الله رب العالمين. يا ربي. وكلمه لفاطمه الزهراء. فاطمه الزهراء ديال المشاهدين ديال ابتسام وحفيظ مرحبا بهم هذا النهار. بهاد الضيوف الكرام ان ياك. شاء الله غادي يجلسوا معنا وكاينه واحد العراضه ليهم غتسناو ان شاء الله المشاهدين. وحنا راه ديناها بعدا بالبصله قالت ماما ندي بعدا البصله شو سميتها؟ هذاك المنفوخ خضاريه وحنا تيقولوا الحريف بحال الحريف بحال الحريف. ومازال نحيدو مرسيطه نحيدو ان شاء الله شويه ديال الفليو شويه ديال المرسيطه. ايوا الطبيعه غزاله يا ولدي تبارك الله. جو رائع جو. لاله رشيده يلا رشيده انت الاولى بعدا انت الاولى. تحيه للمشاهدين ديال ابتسام وحفيظ فين ما كانوا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبناهم اليوم هنايا لامغاس فين كاينه اختي فاطمه الزهراء وهذه البحيره هي بحيره امغاس. لا غير باش يعرفوا الناس المشاهدين راه كاين 5 البحيرات. يعني هذه اللي حدا فاطمه الزهراء غير الجوجه. كاينه الاولى في البدايه في الدخله وكاينه الاولى الثانيه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه. 5 ديال البحيرات كلهم تيتوفروا على الترويت على النوع ديال الحوت السمك الترويت. كاين واحد الشلال هنايا كبير اللي هو روعه من المناظر الخلابه صراحه. ومولفنا كنجيب كل صيف كنجي خويا حميد هنايا كنقول لكم مشيو نديروا رحله لامغاس كنديروا شويه هنايا صراحه كنجيبوا نهار كامل. طبيعه الحال. اختي ابتسام السلام عليكم. السلام عليكم مشاهدين ديالنا نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم راه حنا جينا عند اختي فاطمه الزهراء وبرعتنا بواحد الجو الصراحه اللي هو رائع بزاف وعجبني الحال الصراحه. هنا واحد الجو انا عمري ما شفت بحال هذه المناطق هنايا اول مره كنجي وعجبني الحال هنايا. يلا دابا نزيدو قدام ان شاء الله نزيدو تكتشفوا ان شاء الله يا رب. نكتشفوا مع اختي فاطمه الزهراء هذه المناطق اللي كتهضرنا عليهم ان شاء الله يا رب. وانتم معنا المشاهدين باش تعرفوا تنتما وتسراو معنا وتشوفوا اللي كاين. وتابعونا دابا تنمشيو لداك الشلال نوريوكم داك الشلال هي ونمشيو نحيدو مرسيطه والفليو باش نديروا اتاي بفليو. بالمناسبه تنقدم لخويا حميد تحيه هنا فين كلينا حنا وياه ديك الساعه. هنا فين تغدينا حنا وياه وتوريه الزوجه ديالو والوليدات ديالو تبارك الله الله يخليهم ليه. هاد البلايصه راها غير ديال الشوا حنا جايين عندها. لا دابا بغيت نسولك اختي ابتسام كاين شويه الفرق ما بين الجو هنا والجو ديال الناظور لا؟ كاين بزاف كاع بزاف ديال الفرق. وواحد الحاجه اخرى لقينا حنايا في الناظور الناس
مكيفين هنايا باقي البرد سبحان الله العظيم بارد الحال. ياك والله إلا بارد الاطلس هو هذا كما تشوفوا البحيره هي ونعاودوا هذه المجيه ان شاء الله في شي وقيته ديال العطله والصيف إن شاء الله. ما يكونش رمضان ان شاء الله ونعاودوا هذه المجيه. نجيو نديروا هنا الطواجن ان شاء الله. سمحني ما نديروا الطواجن ونديروا الكبسه ونديروا الشوا اي ونديروا ان شاء الله بنتي الله يطول العمر ان شاء الله والله هاد يحفظكم. المره ابتسام ما غنجيبوش الماكله معنا نجيو نهار الحد وغنصيدوا الحوت ونطيبوهم. هذه هي الحاجه الزوينه كاع. راكم كي تشوفوا اخوتي المشاهدين يعني انا فين تيجلسوا الناس اللي تيجيو ضياف الزوار صراحه الانسان كيجي من الفراش ودايرين هنايا دايرين بطبيعه الحال دايرين هنايا الطواليطات حاشاكم دايرين بيوت الماء فين الناس يتوضاو ويصليو. ايوا يعني جو رائع جو رائع بزاف وبلادنا اللهم لك الحمد بلادنا زينه. ايوا الصحافي شنو اودي هاد الجو رائع اخويا حسن شادي نقول لك هاد البلاصه هادي راه واحد التفويجه اللي يعطيك الصحه الله اللي جيتينا هنايا الله ودي الله ودي وحنا استمتعنا بهاد الطبيعه وبهاد البلاصه ونتمنى كل مره نبقاو نجيو نزوروها هنايا ونستمتعوا بالطبيعه اكثر. دابا كانوا عارفين المشاهدين ديالنا العزاز بحكم دابا راه رمضان نقدروا لا نطيبوا والله الا كل شويه لا والو فعلا عيال نحيدوا شويه ديال نسيتها كما قالوا اش داكشي راه انا هذا نمشي نشرو حنا اخويا شحال كنقولوا له في الريف مشي شرو مشي شرو من ريوته من ريوته لا كنقولوا له مشي شرو اللي كنقولوا له بعد حنا بالريفيه ديالنا هادي راه غنقول لامي حليمه تعلمني الطريقه ديك الخبزه اللي دارت لنا البارح عجباتني وغنقولها علميني الطريقه والله الا عجباتني صحيه صحيه غنقولها كيفاش آه. معايا. ثاني مره كتقول لهم في القناه من ريوته راه ماشي من ريوته هذه مرصيده. مرشيطه يا ربي مرشيطه يسمحوا لي يسمحوا لي المشاهدين يديروا من ريوته تدخل من ريوته مرصيته راه هي ايوا مرشيطه هذه مرشيطه هذه مرصيطه. عندك الصح عندك الصح. غنقلع شويه نديه معايا ندير به الخبزه في الناطور. دابا نديكم راه عندي 11 البانه كثيره حدا عيشه بنت عمتي لتحت موجوده. ايوا كما تشوفوا المشاهدين هذا هو الجو هذه هي الطبيعه. شوف الدراري فين جالسين شوف والوليدات ها هما فين تيلعبوا. اشنو اسلام لا اسلام هي المشاهدين المشاهدين ديالنا كما كانوا في المغرب خارج المغرب كما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب وكنشكركم على الدعم ديالكم الاخر اللي درتوه والمسانده ديالكم والمسانده ديالكم والقوه اللي تعطيونا ونتمنى لكم الكومونتير الزوينين اللي كتكتبوا لينا الماما وبابا ماما ايوا هذا ما كان اسلام كتقول كلشي هاد النهار دهشات تودرت لها كما شفتوا هذه هي البحيره خوتي هذه هي البحيره بحيره رائعه جدا مجوزين تبارك الله. تسمع الصوت ديال الشلالات كاين صوت ديال الشلال ديال الشلال فعلا كاين صوت ديال الشلال هنا. هذا الشيء غزال الصراحه. هي هذه البحيره هي هذه قرب حداها باش تبان لكم مزيان. بغا يمشي في الباطو نوريو الباطو. هنا تيجيو الزوار تيستمتعوا بهذه الاجواء الرائعه ونتمنى كاع من المشاهدين ديالنا ان شاء الله ومن الجاليه المغربيه من تحل الحدود ان شاء الله وما يبقاش هذا الوباء وهذا المرض. نتمنى ان شاء الله يا رب العالمين يجيو عندنا للدار وغادي نجيبوهم حتى هنا نتغداو وهنا ان شاء الله نحوسوا كما قالوا وجاده هنا ان شاء الله يا رب العالمين. ونوريكم هذه الفلوكه هذه كما قالوا مالين الدار الفلوكه هي هذه الفلوكه هي هذه. انتم المشاهدين الكرام وبطبيعه الحال مازال الطبيعه هنا اللور يعني بلادنا كلها طبيعه كما تشوفوا جو رائع. فين غادينا الوالده ياك ما نمشيو بحالاتنا الله يجعل البركه. كما تشوفوا الاميال العذبه هادشي راه المشاهدين راه غير الماء ديال العين. هادشي راه غير الماء ديال العين هذا راه غير الماء ديال العين غير العيون هذوك العيون اللي حدا فاطمه الزهراء كلهم تيكبوا هنايا. سبحان الله العظيم وخلقنا من الماء كل شيء حي. لا ربينا لا
ثم المشاهدين الكرام كما كتشوفوا اللي ما عرفش بحيرة أمغاس راه هي هذه كما قال لكم حسن، راه هذه هي البحيرة الثانية. كاينة الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة وكاينة 5 بحيرات. الحوت بالبيرمي راه تيصيدونا بالبيرمي يعني بالترخيص. وقيلا السبت والحد تيكونوا دوك الموظفه وتيكونوا الناس اللي مقطعين البيرمي تيجيو تيقطعوا هنا البيرمي، تيقطعوا البيرمي ديالهم وتيصيدوا الحوت، واحد العدد ديال الحوت. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين الكرام، نتمنى لكم التوفيق والسعاده في الحياه ديالكم. والسي حافظ نسيب راه جا هو ونسيبها وضربنا بهم هاد الدويره، خرجناهم شويه من داك الروتين ديال الدار. ها خافوا يدخلوا. انا راه كاين شويه ديال الغرق، انا راه كاين شويه ديال الغرق. ماشي تجي بحال الدخان. غير الانسان يرد شويه، الا جاب الوليدات يرد لهم الباب راكم عارفين. واحد الشله الاخر حسن بابا انتم المشاهدين الكرام، الطبيعه هي هذه والجو هذا، داكشي رائع تبارك الله، رائع جدا. كاين واحد الشلال اخر، شو سبحان الله العظيم، هذا راه غير الماء ديال العيون، ما كاين واد ما كاين والو، ماء د العيون خارج غير من هذا البراج بوحدو، كل براج والعيون ديالو، كل براج يتميز بالعين ديالو. هذا شلال اخر عاوتاني حتى هو كذلك. هانتوما المشاهدين يعني كاين براج اخر مور هذا، وكاين براج مور هذا، وكاين الخامس هو التالي. غير الماء ديال العيون هذا. ونحيي المشاهدين الكرام راه يتابعونا من فاطمه الزهراء ان شاء الله رب العالمين. واخا السلام عليكم. لا فاطمه الزهراء شاد ويا راه بغاو اخويا اللبا، بغاو الحليب، اللبن ما كاينش، كاين غير البيض البلدي، هادشي اللي موجود عطينا له. وعطاتنا مسكينه خالتك فاطمه الرايب، قالت لك خليوه حتى يروب ان شاء الله وشربوه ان شاء الله ربي. هذه وهذا الحليب وهذا وهذا يا صراحه كبرت بينا عليك اخوتي فاطمه. مسكينه كبرت بينا كما كانت عطاتنا البيض البلدي اللبا والحليب الرايب الخير موجود تبارك الله. الله يكبر فيها داين باش نفطركم. ايوا انتو حماتي يسمحوا لنا الوالده ياك. عندهم رحنا ديما امين اختي، الله يخليك الله عليك. لا يستر الله يستر عليكم، الله يطول عمركم. ايوا ننتظروا ان شاء الله غدا غتكون العراضه عند اختي فاطمه الزهراء ان شاء الله. ان شاء الله بعد غدا غادي تجي. ما نعرف واش نجي اختي فاطمه. لا غادي تجيو ان شاء الله. لا والله الا ضروري تجيو ان شاء الله. ضروري فاطمه الزهراء عرضكم. احنا ما غاديش نقولوا ما كاينش. ايوا انتم شحال فرحتوا بها وهي ما تفرحش بكم. ضروري. الله يطول عمركم ولا لا يحيد بلاصتكم ان شاء الله بنتي. امين يا الله يرضي عليكم. ايوا مع هذه الاجواء الرائعه ومع هذه الاجواء الجميله ان شاء الله رب العالمين. يمشي وحسن علاش؟ عجبهم الحال. ايوا تنجيو غدا ويجلسوا ان شاء الله، نجيو بكري ان شاء الله ان شاء الله يا رب العالمين. ايوا خوتنا المشاهدين غادي نخليوكم الى الملتقى ان شاء الله. الله يعاونكم السلام عليكم.